عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الدواء، الاسم ديالو كالسيبرونات. هاد كالسيبرونات هو مهدئ ومنوم، كيعطينا الراحة في الليل. الجسم ديالنا، الناس اللي عندهم الارق وعندهم الاكتئاب، ما كينعسوش مزيان وعندهم النوم ديالهم خفيف، والناس اللي معصبين متوترين، اللي يعني النوم ديالهم ما كينعسوش، فهاد كالسيبرونات هو ان شاء الله غادي يهدئكم وغادي يعطيكم واحد الراحة في الجسم ديالكم في الليل باش ترتاحوا وتنعسوا مزيان. الاستعمال ديالو هو اننا كناخذ وحده من الليل الليل، هو فوار كيشنشن، كنديرو في نص كاس تاع الماء كيشنشن لينا. كالسيبرونات 2 غرام، زوين بزاف ان شاء الله للناس اللي كيعانيو من الارق ومن الاكتئاب والعصبية الزائدة لانه الانسان لما كينعش مزيان راه كيمرض صراحة نفسانيا. و كما قلت لكم راه زوين بزاف ان شاء الله الناس اللي عندهم هذا المشكل، يعني متوترين، النوم ديالهم خفيف، كاين اللي ما كينعش كاع، يعني لانه اكتئاب راه ماشي ساهل، الاعراض ديالو خايبه. الناس اللي يعني ما الليل كامل كيباتوا فايقين راه بزاف راه خايب هذا المشكل. فكالكالسيبرونات راه زوين بزاف كما قلت لكم، وحده من الليل الليل، و الثمن ديالو يمكن نشوف لكم الثمن ديالو. الثمن ديالو كيدير 38 درهم، يعني 760 ريال، ما غاديش فيها 20 فنيده، 20 وحده كدير لينا 20 يوم. وراه زوين بزاف ان شاء الله الناس اللي عندهم هذا المشكل، التوتر، القلق، ما كينعسوش، فهذا كالسيبرونات راه غادي يهدئ لكم الاعصاب ديالكم وغيرخي لكم الاعصاب ديالكم وغيعطيكم واحد النوم ان شاء الله زوين. فكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، واشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة على الجميع ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.